سلام جميعا، أنا هبة غوشي، واليوم رح نتعلم سوا كيف نحرك هذا المشهد. رح نبدأ كالعادة في برنامج الإليستريتر ونشوف شو هي الطبقات اللي عنا إياها رح نتم تحريكها في برنامج الأفتر إفكتس. بداية في عنا طبقة الباكجراوند أو الأرضية، وهذه الطبقة ما رح يتم فيها أي نوع من أنواع الأنيميشن، لذلك عزلناها سوا. عنا في طبقة البوت إليمنتس أو العناصر تبعت القدر، وأنا حطيتها سوا. رح يتم إضافة الماء المغلي إلها، ورح يتم إضافة أنيميشن بسيط للحركة بالطول. عنا النار، انعكاس النار على الأرضية، وحيكون أنيميشن بسيط جدا عليها. الحطبة حطيناها لحالها، ما رح يكون عليها أنيميشن لكن فصلناها. وعنا النار بالطبع رح يكون في أنيميشن عليها. عنا في طبقة اللون البرتقالي رح يتم إضافة أنيميشن، وهو انعكاس النار على القدر. وعنا الماء المغلي. الماء المغلي رح يكون عبارة عن 3 طبقات. عنا طبقة الباك بوبلز أو الفقاعات رح يكون ورا، والأنيميشن رح يكون بتحريك الطبقة بأي جهة. وعنا الميدل بوبلز، وهاي الطبقة هي رح يكون فيها الغليان تبع الماء رح يبين. وعنا في الفرونت بابلز أيضا نفس الحركة رح نعملها. وعنا الماسك بوت اللي هو الماسك اللي رح يمسك لنا كل الانيميشن ويلغي الحواف الموجودة في الخارج. إذا هذه هي اللايرز أو الطبقات اللي رح يتم في إلها انيميشن في برنامج الأفتر إفكتس. خلونا ننتقل لبرنامج الأفتر إفكتس. الآن بعد ما عملنا import للسين تبعنا على برنامج الأفتر إفكتس، رح نبلش في الأنيميشن، ورح نبلش بالنار أو الفاير. رح نضيف لها turbulent edges effect، ورح نعدل على القيم بشكل سريع حسب الشكل اللي انتم حابينه. ثم رح ننتقل لانعكاس النار عن الأرض أو إضاءة البرتقالية على الأرض. رح نغير موقع الانكر بوينت ونرفعها للحفة عن طريق البان behind tool أو نكبس واي على الكيبورد، ونروح للسكيل، نكبس اوبشن أو الت كليك على الساعة اللي بجانب السكيل، ونعمل ويجل 4 مرات في الثانية بمقدار 30 وحدة في السكيل. رح ننتقل للأورنج أوفرلي أو اللون البرتقالي. رح نخفف الأوباسيتي ل 30، ونعمل نفس اللي عملناه قبل شوي للسكيل، اوبشن أو الت كليك، ويجل 60 10. طيب رح ننتقل الآن للأنيميشن البسيط تبع البابلز، وببساطة رح نعمل لكل لاير عنا الباك بابلز والميدل بابلز والفرونت بابلز. الباك والفرونت رح نمسكهم سوا، فقط الفرونت والباك. خلينا نتأكد من settings الكومبوزيشن تبعتنا. خلينا نحاول نعملها 5 ثواني. ممكن انه احنا نعمل للبوزيشن كي فريم في البداية وكي فريم في النهاية، وممكن تعملوا مثلا اللي قدام أسرع من اللي ورا أو أبطأ زي ما انتوا حابين. راح أخليها نفس السرعة. اللاير اللي عنا إياها الميدل لاير أو المنتصف راح نعمل فيها عكس هذه الحركة. راح نمشيها من اليسار إلى اليمين، وراح نضيف لها
أيضا حركة تزيد من ارتفاع الفقاعات. هاي الحركة عن طريق الويف وارب. ناخدها للميدل فقط. 78. الآن لاير الماسك رح ناخد منها 3 كوبيز أمام كل جزء، رح ناخد منها نسخة، ورح نعمل طبعا ألفا مات لكل لاير لحال، وهيك بنحصرهم داخل القدر أو الإناء. صار في عنا حركة غليان كرتونية. بقي علينا آخر شي اللي هو إن رح ناخد كل أجزاء القدر مع بعض، رح نعمل pre-compose elements. إذن أخذناهم باستثناء النار والحطبة. اللي حنعمله كالآتي، أيضا pan behind من Y أو من التول بار رح ناخده للأسفل. الآن رح نضيف expression، ورح يكون عن طريق الأوبشن أو alt click. رح يكون الإكسبريشن فقط رح نعمل wiggle في الواي وليس في الأكس، يعني الويجل رح يتذبذب باتجاه عمودي من أسفل لأعلى وليس أفقي. رح تضيف حركة كرتونية لطيفة. كيف ممكن نعمل هاي الحركة؟ رح اكتب W أو width إذا بتحبوا يساوي value اللي رح ياخدها من اللاير. الآن H أو height رح تكون ماخدة wiggle مرتين في الثانية الواحدة وبقيمة نصف درجة. الآن رح نجمعهم في جملة واحدة، نفتح البراكتس اللي له أضلاع، نكتب width 0 فاصلة height 1 ونسكر، وطبعا فاصلة منقوطة. نشوف سوا كيف صار عنا الانيميشن. الآن بالنسبة للبخار المتصاعد من الماء المغلي، في درس كامل شرحته عن هذا الموضوع، لينكه موجود في الفيديو. وهيك بنكون احنا انهينا درسنا لليوم. نقطة أخيرة إنه هذا المشهد هو جزء من فيديو صنعته لصالح قناة أفق 360. بإمكانكم الدخول وتصفح الفيديوهات الموجودة في هذه القناة، وأي مقطع عندكم فضول تعرفوا كيف تم عمله وبتحبوا يكون في درس تعليمي عنه، فأنا حاضرة، بس ابعتولي شو الجزء اللي لفت نظركم. بتمنى إنه كان درسنا سهل ويعطيكم ألف عافية.